السلام عليكم اخواني وخواتي، اخوكم محمد صالح، شركة الاتحاد العقارية في تركيا سكاريا واسطنبول. كما عودناكم ان شاء الله دائما نقدم لكم افضل عروض في سكاريا واسطنبول. اليوم عندي عرض شقة للبيع، طبعا الشقة طابق ثالث. الشقة طابق ثالث، كل طابق شقة واحدة فقط. تفضل. بسم الله ما شاء الله. هاي عندنا بالبداية الحولي، تفضل هنا وياي. هاي عندنا تواليت شرقية، طبعا الشقة مصفرة بالكامل، أبواب جدد، أرضيات جدد، جدران جديد، سقوف جديدة، كلها ديكورات، مطبخ جديد، الشقة مصفرة بالكامل. تفضل. هاي الغرفة الأولى، هنا عندنا الحوض الثاني. شقة مثل ما ذكرت ديكورات جاهزة، شقة موقع راقي، الشقة 3 غرف وصالة. عندنا الحمام، هاي الحمام، طبعا الحمام ناقص هنا بعد عندنا يصير يكون هنا دوش كابين بالوجه، راح يكون بها دوش كابين. وهاي عندنا الغرفة الثانية، بطلالة جميلة طبعا، يحيط الشقة دائما دائما بستان، طبعا هي دلمن محلة مقابل بلدية أرينا. طبعا هذا الجزء معزول بحمام غرفتين، وهاي الباب مالته ينغلق يصير جزء، وهذا الجزء واحد. نتفضل ويانا. هاي المطبخ عندنا، صور المطبخ. طبعا كل الديكورات، المطبخ جديد صفر، أرضيات صفر، كاونتر صفر، بالكونات عدد 3. هذا البالكون الأول، بإطلالة طبعا ذكرنا إطلالة جميلة. أبواب الشقة صفر، لامينات صفر. تفضل. وهاي عندنا هنا الغرفة الثالثة. أيضا إطلالة جميلة. هذا البالكون الثاني. صوري هاي الصالة ما شاء الله، هي غرفة مو صالة، بس هي بيها غرفتين كبار، ديكورات، لامينات، شقة موقع راقي، 3 وصالة. وهاي الصالة مالتها ما شاء الله كلش كبيرة وحلوة. وهذا البالكون مالتها، طبعا البالكون مالتها ما شاء الله بإطلالة جميلة. واليوم ما شاء الله الأجواء كلش حلوة بسكاري، وحاليا المطر مستمر. تعال صور لنا هاي الصالة مالتها. طبعا هي صالتين، أي وحدة تصير صالة، بس هاي ممكن تكون صالة لأن بيها بالكون. البالكون مالتها كلش حلو، هذا البالكون مالتها. الشقة مثل ما ذكرت 3 غرف وصالة، شقة مجددة بالكامل، أرضيات، جدران، سقوف، حمامات، مطبخ، كلها جديدة الشقة. وهاي الغرفة الثانية اللي هي تعتبر هم تصير صالة. كيف الزبون؟ عندنا صالتين وغرفتين. وهاي المطبخ، وهذا الممر الأول، وهاي التواليت الشرقية طبعا كلها مصفرة بالكامل، وهاي الغرفة الثالثة، وهذا الممر الثاني، وهاي الغرفة الرابعة، وهذا الحمام الغربي. طبعا الشقة مثل ما ذكرت مصفرة بالكامل. ما شاء الله من كل اتجاه يحيط بها هذا البستان. وهاي الأجواء حاليا ما شاء الله مطر مستمر بسكاريا، والأجواء كلش حلوة. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. مثل ما ذكرت الشقة مساحتها 150 متر، لأن الشقة كلش كبيرة. المساحة 150 متر، 3 غرف وصالة. أرنلر دلمن محلة، مقابل بلدية أرنلر الجديدة. كل الخدمات قريبة من الشقة. وهاي حاليا احنا هسه خارج الشقة. طبعا الشقة بها مخزن خاص بها، خلينا نصور المخزن بها. تعال صوري المخزن. طبعا هذا المخزن خاص للشقة، له باب واحد ومعزول ومغلق. طبعا اطلالة جميلة بالنسبة للشقة. الشقة موقعها راقي، يحيطها داير مداير بستان. طبعا تعال صور لي هذا المكان. هذا مدخل البناية. طبعا هذا البستان خاص بالبناية. طبعا كل شخص بالبناية ماخذ له جزء معين يزرعون به. موقع راقي. هاي احنا حاليا خارج البناية. هذا الشارع العام المقابل البلدية. هاي البلدية بظهر هاي البنايات على الشارع العام بلدية أرنلر. وهاي البناية موقع راقي. تفاصيل الشقة إن شاء الله أسفل الفيديو. تحياتي للجميع، أخوكم محمد صالح.